الكل. فيما يخص موضوع مباراة هذه الاخرانيه. اختم اختم. خايبة الخاتمة اللي عملها. تخيل باش نعملوا خاتمه انا وياه اللي بتاع كورة وشبابه ياسر ونقولوا راهو عيب ما جيش نألف معاك يا رياض. ونصلحوا ونشوفوا كورتنا هذا يعطيك الصحة ونقولوا كلام اخر. انا باش نقول لك حاجة جلال، راهو ما فماش موازين قوى، وهذا نزيد ناكد لك عليه وبالبروفا. احنا بالنسبة لنا احنا الكيل وفاء، معناها ما عادش عندنا وسع وين نجموا نزيدوا نحملوا. انا نقول اليوم مباراة هذه بالنسبة للترجي الرياضي التونسي عنده 26 لقب. الترجي الرياضي التونسي انا ما نتذكرش مباراة باللي صار فيها عمل تعادل. انا ما نتذكرش في المباراة في البطولة او في الكاس على المستوى المحلي فما جمعيات ما جاوك ما ربحوش ترجي في رادس لليوم، ملي تبنى رادس، ملي حل رادس. اللي ربحتها. ذكرني وين عملنا coupe الكاف هذاك؟ البطولات المحلية لا. لعبه بالدود. هذيك coupe الكاف. معناها الترجي الرياضي التونسي في رادس عصي، رغم ما يصير عصي. الترجي الرياضي التونسي 26 لقب ما بالنسبة للناس بحاجة كبيرة ياسر اللي الترجي تحلم به الجمعيات، الترجي عندها منه من عام 89. ولذا باش نقول يلزم اليوم ناخذوا العبره. انا باش نعطي message positif، نقول مش باهي اللي صار من الشيرات الكل بقطع النظر على شكون السبب. نقول برافو لجماهير الترجي الرياضي التونسي اللي رغم هذاك الكل كانوا في مستوى وما قاموش بافعال اللي كانت الترجي تنجم تتحمل العاقبة نتاع الشيء هذا. نشكر اللاعبين اللي كانوا في الميدان، معناها اسود وما خرجوش على الموضوع.